كنافة نابلسية على طريقة ماما. بقاو معها على طريقة التحضير. تصوروا شحال كتجي معلكة وبنينة. السلام عليكم، رجعت لكم من جديد بفيديو جديد على القناة ديالي. سمحوا لي على هذه الغيبة الطويلة. اليوم غنحضر معكم كنافة بطريقة سهلة ومبسطة، كنافة بالفرماج. تبعوا معايا المراحل باش تنجح معكم. غنحتاجو في المقادير لهاد الكنافة نص كيلو ديال الكنافة 500 غرام، غناخدو هاد الكنافة غنقطعوها من بعد ان شاء الله. المهم غنحتاجو دابا ربع ديال الزبدة مذوبة من اصل حيواني، غنحتاجو القطر 2 كيسان ديال العنبة ديال الماء، قطرات ديال الحامض، وكاس ديال العنبة ديال السكر سنيده. وغنزينها باللوز اللي سلقته قشرته وحمرته بالزيت. وغنحتاج واحد ربعة ديال الجبن موتزاريلا. المهم نتوما تقدروا تستعملوا اي جبن متوفر عندكم، بالحق ما يكونش مالح. دابا غناخذوا الكنافه وغادي نقطعوها. قبل بعدا غادي تسمحوا لي غادي ندير القطر، غنوجدو غنكب الماء والسكر حيت خاص هذا القطر يبرد ويتكب على الكنافه ما تخرج سخونه. كيفاش غنبدا به هو الاول، نوجدوه نشعلوا ليه النار، نخليوه يغلي واحد مده 5 دقائق، من بعد نقطروا فيه الحامض، نديروا فيه جهد نص حامضه، ولكن بالحق نصفيوها ونضيفوها في النهايه ملي وجد القطر. غناخذوا دابا في هذه الاثناء الكنافه ديالنا وغنقطعوها قطع صغيره ما تعداش 1 سنتيم. كنافه انا الاشاره هاد الكنافه كتباع عند صحاب الحلويات، داك اللي كيبيعوا لوازم ديال الحلويات. انا كناخذها من عند واحد اللي ثقه اللي كصراحه كتجيب زوينه حيت فيها الانواع. غنحاول نقطع على هذا الشكل هذا حتى النهايه. المهم ونرجع معكم. دابا خدينا واحد المول درنا فيه شويه الزبده وشي 2 معالق صغار ديال السكر سنيده، وغنخشيه في الفرن باش يتحمر شويه حيت هو اللي كيعطينا داك اللون الذهبي الكنافه ديالنا. هذا واحد السر من الاسرار باش كتجينا الكنافه محمره في السطح ديالها. المهم ها هو المول، غناخذ الكنافه نقسموها على 2، النص غندهنوه بالزبده، غنديروه في واحد الاناء، نحاولوا ندخلوا فيه ديك الزبده مزيان، نحاولوا نفكوا ديك الكنافه ديالنا، نفكوها مزيان بحال كنفكوا الصفا ولا شي حاجه، نحاولوا ندخلوا لها ديك الزبده كامله. من بعد ما تدخل فيها الزبده غنستفوها في المول ديالنا. دابا ملي حطيناها في المول غنحاولوا نسرحوها ونقرصوها بحال اللي كنقرصوا شي خبيزه ولا شي خبيزه باش تجي متساويه.
ملي غنساليو التكراز ديال الكنافه ديالنا غنحاولوا غنحطوا فوق منها الفرماج موتزاريلا، نحاولوا نبعدوا على الجوانب، نحطوها غير في الوسط باش ما تلتصقش لينا الكنافه ملي نبغيو نقلبوها من المول. نحاولوا نوزعوها بكميات متساويه باش ما تجيناش جهه طالعه وجهه نازله. ونستعملوا نفس الطريقه اللي درنا مع الكنافه، نحاولوا حتى هي نقرصوها. وضعنا الكميه المتبقيه ديال الكنافه وقرصناها حتى هي بنفس الطريقه. دابا غنوضعوا الكميه المتبقيه من الزبده مذابه، تقريبا هزت ليا 500 غرام، قل شويه، بقى لي غير شويه الموتزاريلا من هذيك 500 غرام. ساهله هاد الكنافه، ما كتاخذش منا 5 ديال الدقائق من الوقت ديالنا، ودغيا كطيب ودغيا كتوجد، غير اللي ما بغاش يمتع وليداتو. المهم غنقرصوها بنفس الشكل وندخلوها للفرن ديالنا اللي ديجا سخناه، ونتلاقاو معكم. هذا هو الشكل ديال الكنافه ملي جبتها من الفرن. دابا غنكب عليها، نسقيها بداك القطر اللي برد، نحاول نوزعو كامل فيها. غادي نزوقوها دابا ونتلاقاو معكم الطبق النهائي. بعد ما طابت الكنافه هذا هو الشكل النهائي ديالها. كما كتشوفوا كتجي محمره ومقرمشه. انا نقطع معكم واحد المورسو باش تشوفوها كيفاش كتجي. هانتوما غتشوفوها كيفاش كتجي معلكه، هذيك الجبنه كتسيح كتعطي ديك الشكل اللي كنقولوا ديال لاسيك، كتجي كتشهي، كيجي داك المذاق الحلو مع المالح، داك المزيج ديال الحلاوه مع الملوحه. المهم نتمنى تعجبكم وتجربوها. هانتوما هذا هو الشكل ديالها النهائي. الى عجبكم هذا الفيديو ما تنسونيش باللايكات، واللي اول مره كيشوف القناه ديالي ما ينساش يشترك فيها ويخلي لنا لايك وكومنتير زوين بحالكم،
وباي باي، صحة والراحة. ميامي، ولأول مرة تشوف القناة ما تنساش يدير لنا ابوني. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، كنحبكم. باي باي.